والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أريد أقول الناس اللي مشاو اسبانيا داروا الوراق ما كيعرفوش ولد حومة ديالو، صافي ما بقاش كيعرفوه، واخا تيعرفو تيدير راسو ما كيعرفوش. اللي مشى اسبانيا ضرب 3 سنين دار الوراق، جاي من اسبانيا دار الوراق عند الحومة ديالهم، صافي كيدير راسو بحال ما كيعرفش، صافي دغيا كيتبدل، كيصاوب الوراق تيتبدل، ما تيديرش المعرفة مع الناس. صافي يعني دغيا تيدير الوراق، تيشد في الخدمة ديالو في اسبانيا، تيقاد الوريقات ديالو، ملي كيجي ما كيعرفش ولاد الحومة، يعني صافي يعني واحد ما كيعرف واحد، واحد ما كيعاون واحد. بغينا واحد اللي يعاون واحد.